قائد لم يهزم في أي معركة دخلها سواء قبل الإسلام أو بعده، وأخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إنه سيف من سيوف الله. النهاردة هنتكلم عن أولى حلقات سلسلة سيف الله المسلول خالد بن الوليد. قبل 25 سنة من الهجرة النبوية الشريفة، ولد خالد بن الوليد في بيت الوليد بن المغيرة زعيم بني مخزوم، واللي كانت بتعد واحدة من أشرف بطون قريش في الوقت ده. فقبيلة قريش كانت سيدة العرب، وكانت بتنقسم لعدة بطون أو فروع، وكل واحدة فيها كانت مسؤولة عن إحدى أمور الحكم. فبنو هاشم اللي بينتمي ليها الرسول صلى الله عليه وسلم وبنو عبد الدار كانوا مسؤولين بشكل أساسي عن السلطة الدينية في مكة، وبنو أمية كانوا مشغولين بالأمور السياسية فيها. أما بني مخزوم واللي بينتمي ليها خالد بن الوليد فكانت مسؤولة عن شؤون الحرب، وكانوا هم اللي بيقدموا القادة العسكريين اللي بيقودوا الجيش القريشي في أي معركة بيدخلها، وكانوا هم كمان اللي بيربوا ويدربوا الخيول المستخدمة في المعارك دي. فعشان كده كانت نشأة خالد بن الوليد في بيت سيد بني مخزوم لها أثر كبير جدا في تكوين شخصيته القيادية والعسكرية اللي اتمتع بيها طول حياته بعد كده. وكعادة العرب في الوقت ده، أرسل خالد بعد ولادته إلى مرضعة بإحدى القبائل في الصحراء عشان تقوم بتربيته والاعتناء بيه. وبسبب خشونة الصحراء وهوائها النقي، كبر خالد وهو بيتمتع بجسد قوي وصحة جيدة، وعاش طفولته وهو بيتعلم من العرب هناك عاداتهم وتقاليدهم لحد ما تم 5 أو 6 سنوات تقريبا، وبعدها رجع من جديد لبيت والده في مكة. بعد رجوعه بدأ الوليد بن المغيرة يربي خالد مع إخواته على الخصال العربية الشهيرة كالرجولة والشجاعة والفروسية. فبدأ خالد يتعلم من وهو طفل ركوب الخيل، وأتقن مع الوقت الفروسية بشكل كبير جدا، وبقى قادر إن هو يروض أي خيل جامح في وقت قصير. وتعلم كمان ركوب الجمال بنفس كفاءة ركوب الخيول. فالعرب في الوقت ده كانوا بيستخدموا الخيول في الحروب وقطع المسافات القصيرة، أما الجمال فكانوا بيستخدموها للسفر والتنقل في المسافات الطويلة. بالإضافة لكده بدأ خالد يتعلم مهارات القتال جنبا إلى جنب مع ركوب الخيل، فعرف إزاي يستخدم جميع الأسلحة وبرع في استخدام السيوف والرماح تحديدا، وتعلم إزاي يقاتل على الأرض أو على ظهر الخيول. وكان عنده مهارة نادرة جدا في القتال باستخدام السيوف في إيديه الاتنين، والتحكم في حصانه وتوجيهه باستخدام رجله في نفس الوقت. وما كانش فيه حد تقريبا في شبه الجزيرة العربية بيتقن الموضوع ده غيره هو والزبير بن العوام رضي الله عنه. فلو ضفنا مهاراته في القتال وترويض أشرس الخيول إلى نسبه العالي وثراء عائلته وشخصيته القوية وطوله اللي بيوصل لمترين تقريبا وشكله الجميل، فهنعرف هو ليه كان محبوب جدا ونال إعجاب الناس كلها في مكة. ورغم إن عائلة خالد كانت ثرية ولا تحتاج للعمل، إلا إن والده الوليد بن المغيرة كان بيحب يشتغل في وقت فراغه عشان يكون عضو نافع في المجتمع، وكان دايما بينظم إرسال القوافل التجارية بالتنسيق مع العشائر الأخرى للبلاد اللي كانت بتحيط بيهم. وكان بيبعت ابنه خالد في القوافل التجارية دي في مرات كتيرة جدا. فقدر خالد من خلال رحلاته إنه يزور معظم البلاد اللي هيكتب فيها أسطورته بعد كده. فقدر إنه يزور سوريا وفلسطين والشام والعراق، وعرف تضاريس البلاد دي كويس جدا، واحتك مع عرب الغساسنة المسيحيين ومع بعض القبائل من بلاد فارس، وقابل كمان الرومان التابعين للدولة البيزنطية والأقباط في مصر، وكان شغوف جدا إن هو يعرف عن عادات وتقاليد البلاد دي والناس هناك. وبالإضافة لكده عرف من خلال رحلاته النظم العسكرية والقتال النظامي في الحروب اللي كانت بتخاض هناك في الوقت ده. فأسس القتال اللي اتعلمها خالد في شبابه كانت بتعتمد بشكل أساسي على المبارزة الفردية وأسلوب الكر والفر الشهير للعرب والحروب القبلية في الوقت ده. فالسرعة وخفة الحركة والمفاجأة كانت من أهم عوامل الحروب عندهم. أما التشكيلات النظامية العسكرية فعرفها خالد من رحلاته واحتكاكه مع الرومان البيزنطيين في المنطقة هناك. فنقدر نقول هنا إن الرحلات التجارية دي ساهمت بشكل كبير في تكوين عقله وعبقريته العسكرية فيما بعد. وتمر السنين ويكبر خالد ويصبح شابا قويا في نفس الوقت اللي كانت الدعوة الإسلامية بدأت تنتشر على يد رسول الله صلى الله عليه وسلم في مكة. فعلى الرغم من الصفات الحميدة اللي كان بيتمتع بيها العرب في الوقت ده، إلا إن هم ورثوا الكثير من العادات السيئة عبر السنين، وأصبح الشرك بالله منتشر في مكة. فيقال إن كان بداخل الكعبة وحولها ما يقرب من 360 صنم، وكان الناس بيعبدوها وبيقدموا القرابين ليها عشان ترضى عنهم.
وبالإضافة لكده كان في عادات سيئة أخرى زي شرب الخمر ووأد البنات الصغيرة وانتشار الثأر في أي نزاع دموي ما بين القبائل. وكانت العادة دي بتنتقل من الأب للابن ولا تنتهي إلا إذا عقد أحد الحكماء الصلح بين المتنازعين أو دفع أحدهم الدية. فوسط كل الفوضى والعادات السيئة دي ظهر الدين الجديد بيبشر الناس وبيدعوهم لترك كل ما سبق وعبادة الله وحده لا شريك له وترك الأصنام والتماثيل. وفي بداية الأمر بدأت قلة تدخل في الدين الجديد وتتبع الرسول صلى الله عليه وسلم، وكان معظمهم من الشباب أو الضعفاء قليل الحيلة. ومع الوقت بدأت الناس تقتنع وتنضم للدين الجديد، فبدأت معارضة سادة قريش تبقى أقسى وأشد للرسول عليه الصلاة والسلام. وكان من أهم المعارضين للدعوة دي 4 رجال، هما الوليد بن المغيرة سيد بني مخزوم ووالد خالد بن الوليد، وصخر بن حرب المعروف بأبو سفيان واللي كان زعيم بني أمية، وأبو لهب عم النبي شخصيا، وعمرو بن هشام بن المغيرة المعروف بأبا الحكم أو أبا جهل واللي كان ابن عم خالد بن الوليد. أبو سفيان والوليد بن المغيرة كانوا معارضين للدين الجديد، ولكنهم كانوا موضع احترام ولم يسيئوا التصرف ناحية النبي. فاعتراض الوليد بن المغيرة كان جاي بسبب تكبره واعتقاده ان هو اعلى الناس شأنا، فهو كان مستغرب جدا ازاي الوحي ينزل على حد غيره باعتباره اكبر الرجال في قريش منزلة وسنا. فثروته كانت بتبلغ تقريبا 12,000 دينار، اي ما يوازي 12 مليون في وقتنا الحالي، وكان بيحفظ الكثير من اشعار العرب وبليغ فيها. فزي ما انتوا شايفين كانت عقليته بتحسب كل حاجة باعتبار الحسب والنسب والثراء. اما ابو جهل فكان أكثرهم حقدا وكرها للدعوة الجديدة، وكثيرا ما حاول إيذاء النبي وإيقافه عن استكمال دعوته. ورغم محاولاتهم العديدة لإيقاف الرسول صلى الله عليه وسلم سواء بالتهديد أو الترغيب، إلا إنه رفض إن هو يستمع ليهم ومضى في طريقه لتبشير الناس. ففكر الجميع إن هم يقتلوا النبي، ولكنهم كانوا خايفين لا تنتشر النزاعات الدموية العنيفة ما بينهم وما بين بني هاشم، واللي كانوا بكل تأكيد هيسعوا للانتقام من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقرر زعماء قريش في يوم من الأيام إن هم يروحوا لعم النبي أبي طالب واللي كان زعيم بني هاشم عشان يقنعوه إن هو يجبر ابن أخيه محمد عليه الصلاة والسلام على إيقاف الدعوة أو يسمح لهم إن هم يتخذوا الإجراء اللازم ضده. فكلمهم أبو طالب بلطف وقال لهم إن هو هينظر في المسألة دي، ولكنه لم يفعل شيئا لإيقاف النبي عن رسالته ونشر الدين الجديد. فاستمر الوضع على ما هو عليه، وكانت أعمال النبي هي محور الأحاديث في بيت الوليد. فكان الوليد بن المغيرة بيجلس في المساء مع خالد وإخواته ويستعرض معاهم خططهم لمواجهة حركة محمد عليه الصلاة والسلام. وفي يوم من الأيام قرر الوليد إن هو يروح لعم النبي ويقدم ابنه عمارة كبديل لشخص محمد، وقال له إنه هيسيب له عمارة الشاب الوسيم كابن ليه يربيه ويعتبره واحد من أهله يساعده ويعتمد عليه، وفي المقابل هياخدوا هم محمد من أجل قتله. فانفعل أبو طالب جدا بسبب العرض ده، وقال لهم إن ده مش عدل على الإطلاق، فهم هيدوله ابنهم عشان يربيه ويطعمه وياخدوا في المقابل ابن أخيه عشان يقتلوه، وأقسم إن ده عمره ما هيحصل أبدا. أيقنت بعدها قريش إن مفيش أمل في إقناع محمد صلى الله عليه وسلم بالرجوع عن دعوته، فقررت إن هي تحول حياته وحياة من اتبعه جحيما لا يطاق. ورغم إن الرسول كان في مأمن من أي أذى جسدي بسبب حماية عمه ليه، إلا إن عشرات المستضعفين من أتباع الدين الجديد تم تعذيبهم أشد العذاب. وازداد الأمر سوءا بعد وفاة عم النبي عام 619 ميلاديا، وظل محمد صلى الله عليه وسلم على دعوته في مكة وهو يتحمل ما لا يطيق بشر. وفي يوم من الأيام جاء للنبي وفد من يثرب وطلبوا منه أن يذهب إليهم، وأخبره مصعب بن عمير إن الناس هناك بدأت تدخل في الإسلام ومقتنعة بيه، فأذن الله للمسلمين بالهجرة وذهب معظمهم إلى المدينة. وفي عام 622 ميلاديا غادر أخيرا النبي صلى الله عليه وسلم إلى يثرب ومعه صاحبه أبو بكر الصديق رضي الله عنه. وبعد رحلة صعبة وصلوا ليها وأصبحت يثرب مركز للدين الإسلامي الجديد، وبدأ عهد مختلف للدولة الإسلامية الناشئة. بعد هجرة الرسول بحوالي 3 أشهر تقريبا مرض الوليد بن المغيرة مرضا شديدا بسبب إحدى الجروح اللي أصيب بها عن طريق الخطأ، فاستدعى وهو على فراش الموت أولاده وأوصاهم ب3 وصايا. الوصية الأولى كانت إنهم يثأروا الموت من خزاعة السبب الرئيسي في جرحه ومرضه، ورغم إنه أقسم ليهم إنه عارف إنهم ليسوا مذنبين، إلا إنه قال لهم إنه خايف للناس تلومهم على عدم الثأر ليه بعد وفاته. أما الوصية التانية فكانت إنهم يجمعوا الفوائد المستحقة ليه من عمليات الربا اللي قام بيها مع قبيلة ثقيف.
أما الوصية التالتة والأخيرة فكانت إنهم ياخدوا الدية أو ينتقموا من زوج ابنته اللي تركها من غير ما يرجعها لبيت والدها ولم يحترم الشرف. وبمجرد ما انتهى من الوصايا دي لفظ أنفاسه الأخيرة ودفن في موكب كبير جدا يليق بمكانته وسط قريش. وفعلا بعد وفاته عمل أولاده على تنفيذ وصاياه، فدفعت خزاعة الدية رغم إن هي ليست مذنبة احتراما وخوفا من بني مخزوم. أما المشكلة التانية المتعلقة بالربا فظلت معلقة لعدة سنوات من غير أي حل. أما آخر الوصايا فقرر هشام بن الوليد شقيق خالد إن هو ينتقم من زوج أخته بأي شكل ولم يرضى بأي أموال كعوض. وفعلا انتهز الفرصة المناسبة وقتل الرجل، وتعقدت الأمور ما بين العائلتين حتى أنهاها أبو سفيان بالصلح. عاش بعدها خالد بن الوليد مع إخواته فترة هدوء وتمتع بحياة هنيئة من الثروة اللي تركها ليه والده. وما نعرفش تحديدا عدد زوجاته أو أولاده، ولكن المعروفين لينا إن كان عنده ولدين أكبرهم اسمه سليمان والتاني بيدعى عبد الرحمن، وعشان كده كان دايما بيطلق على سيدنا خالد أبا سليمان تيمنا بابنه الأكبر. في سنة 624 ميلاديا أو بعد سنتين من هجرة الرسول عليه الصلاة والسلام ليثرب، وصلت لقريش رسالة من أبي سفيان إن المسلمين هيتعرضوا للقافلة بتاعته القادمة من الشام، وطلب مساعدة قريش. فانتهزت قبيلة قريش الفرصة وجهزت جيش وصل ل1000 رجل تقريبا تحت زعامة أبو جهل، واللي صمم على قتال المسلمين والقضاء عليهم رغم وصول الأخبار إن أبا سفيان قدر يمر بالقافلة بسلام وكان متجه ناحية مكة. وفعلا تقاتل الطرفين في منطقة بدر، وانهزم جيش قريش هزيمة ساحقة على يد المسلمين المشاركين في الغزوة. واللي حابب فيكم انه يعرف تفاصيل غزوة بدر بالتفصيل ويشوف الخطة الحربية المستخدمة في القتال فممكن يشوف الحلقة اللي قدمناها من عدة شهور على القناة، واللي هيظهر الرابط بتاعها في أعلى الشاشة ليكم دلوقتي. خالد بن الوليد كان موجود في الشام في إحدى الرحلات التجارية الخاصة بيه وقت غزوة بدر، وعشان كده ما شاركش مع جيش قريش وقتها، واللي كانت خسائرهم كارثية بكل المقاييس بعد الغزوة. فتم قتل ما يقرب من 70 مشركا منهم وأسر 70 آخرين، وكان من بين قتلى المشركين 17 قتيل من بني مخزوم، وكان معظمهم من أبناء عم وأبناء أخوات خالد، وأسر كمان الوليد أخوه في الغزوة دي. وطبعا قريش ما كانتش متوقعة أبدا الخسارة الكبيرة دي، فعم الغضب في كل بيت ومكان في مكة، وعقد أبو سفيان مؤتمر بعد يومين ضم فيه كل زعماء قريش المتبقيين. وكان كل واحد حاضر في المؤتمر ده فقد شخص عزيز عليه في واقعة بدر، وكان أكثر الحاضرين هياجا هو صفوان بن أمية وعكرمة بن أبي جهل، واللي كان فقد أباه خلال الغزوة. فاتفق الجميع في المؤتمر ده على الأخذ بثأر قتلاهم، وقرروا تجهيز حملة ضخمة لم يسبق لها مثيل من قبل في مكة، وقرروا ان هم هيدعوا كل القبائل المحلية الأخرى للانضمام ليهم والاشتراك معاهم في الانتقام من المسلمين. وقرروا كمان ان هم يخصصوا الربح الإجمالي اللي حققته قافلة أبو سفيان، واللي كان بيقدر ب50,000 دينار تقريبا لتجهيز الحملة دي. وانتخب الجميع أبو سفيان عشان يبقى قائد لجيش قريش في القتال القادم. فبقى من الواضح ان في صدام عنيف جدا هيحصل ما بين قريش والمسلمين من جديد، ولكنه المرة دي هيكون مختلف، فخالد بن الوليد هيرجع وهيشارك مع قريش في الغزوة القادمة. أتمنى تكون الحلقة عجبتكم، وقبل ما نختم أحب ألفت انتباهكم إن شعار القناة الجديد من تصميم دار بسمتك الاحترافية. فدار بسمتك متخصصة في صنع الشعارات والفيديوهات وإعلانات السوشيال ميديا والكتب والمجلات، وأنصحكم إنكم تدخلوا على البيج عندهم وتشوفوا الأعمال الجميلة اللي هم بيعملوها، وهسيب لكم الرابط بتاعها إن شاء الله في أول تعليق. وبس كده، استنونا المرة الجاية إن شاء الله مع غزوة أحد وأولى معارك سيدنا خالد بن الوليد، وأشوفكم على خير إن شاء الله.